70,000 ريال 3500 درهم 3500 درهم هي 70,000 ريال 3500 dirhams bien 350 euros 350 euros اللي هي 70,000 ريال 3500 dirhams bien 350 euros الميراث ابيها كاين بزاف ديال لي موديل 3 دي راه موديل جديد الفيس اللي بغيتي فان كليف دونك بزاف دي شحال كتبيعهم الكرام الموديل بيان سور كيمشيو حتى هما فهادي دايره 3500 درهم 70,000 ريال 3500 درهم بيان 350 euros كاين هاد لا باغ ديال 3800 درهم 76,000 ريال 3800 درهم بيان 380 euros 380 euros 76,000 ريال هي 3800 درهم فوالا دونك 3800 درهم بيان 380 euros 380 euros بالنسبه لهاد لا باغ شوفوا معايا كيجي غزيول داير مزيان العمر داخل صحيحه ملي تكون جاي يجيب لي شي جوج الكرافاجات معاك بحالو داير 2700 درهم 54,000 ريال 2700 درهم بيان 260 يورو 270 اورو 54,000 ريال كاين هاد لاباك ديال 2300 درهم 46,000 ريال دونك البنات انا كنعرض لكم دي بتيت باغ لي باغ مويان كبار دونك نتوما غتختاروا على حسب البودجي ديالكم اي على حسب يعني نتوما شنو كتبغيو ديروا بالنسبه للبنات واش كتبغيو شي حاجه شارجي شي حاجه سامبل شي حاجه بور شاك جور دونك نتوما كيفاش بغيتي ولا باك دو مارياج نتوما كيفاش كنتو كتمناو ولا باك دو مارياج ديالكم دونك هانتوما كاين اوسي عاوتاني هاد لو جونغ اللي ديال 3600 درهم 72,000 ريال 3600 درهم بيان 360 اورو 360 اورو كيجي رائع البنات 72,000 ريال عاوتاني هذا ديال العش يعني معروف وكيجي كبير وباين وعاطلين وديال 3600 درهم بيان 360 اورو 360 اورو كاين هاد لا باغ حتى هذا مانس ما فيهش يعني الحجر ابار الحجيره اللي كاينه هنايا في لو ميليو فدير 3100 درهم 62,000 ريال 3100 درهم بيان 300 يورو اللي 310 اورو 62,000 ريال سامبل وكيبقى لكم 3100 درهم بيان 300 يورو اللي 310 اورو هذا المسكينه اللي باش تخلص ما قدرتش 62,000 ريال 3100 درهم 310 اورو ماشي في السر 62,000 ريال كاين هاد لافاك ديال 3000 درهم او بيان 300 اورو اللي هي 60,000 ريال 3000 درهم لافاك او ميليو سيل تو بي امينه بحري هذا ديال لي بول كيمشي مع لونسومبل ديالو نورا بوجودكم حنا الاسري ميرسي ما شيري لي ريسبكت دونك هاد لافاك دو مارياج ديال 3000 درهم اللي هي 60,000 ريال كاين هذا لي في غير باش تكونوا عارفين كو راه لي باغ اللي فيهم هاد الكاري تري تري علامات و زعما هما اللي في لا طوندونس ديرنييرمون صافا الحمد لله سلمى الله يكبر بيك لي براسلي 3 دي سا كوت 11000 درهم 3 بيهم 11000 درهم يمليو 20,000 ريال جنات مرحبا بك جنات مي لي بوك اللي انا لابسه لكم هنا كيمشيو مع لونسومبل ديالهم عندنا لي بوك لا شين بوندونتيف اي لا باك لونسومبل كامل ديال 11000 درهم مليون 20,000 ريال اي هاد لا باك اللي هنا ديال 2100 درهم 42,000 ريال
دونك لا باك دو مارياج كيبقى لكم 2600 درهم 152 الف ريال. كاين هذا امينه بحري افيك ان كون بليزير حبيبه ديالي. هانتي شوفي هذا عندنا هو لي بوكل. هادي لا شين بوندونتيف دونك هي هادي جيسبر تكون كتبان ليكم مزيان. اي فوالا هذا لا باغ مع لي بوكل. Voilà. Et la chaîne pendentif, ça coûte 11 000 dirhams pour cet ensemble-là. Noura, تبارك الله. الله يكبر بك. أمينة. ميرسي أمينة. فبالنسبة لهاد لاباك المارياج ديال ديما رقية إركا دوزي الواتساب حبيبة ديالي صيفطي لينا ميساج ومرحبا ألف مرحبا. 2400 درهم 48 ألف ريال هي 2400 درهم بيان 240 أورو. 48 ألف ريال هي 2400 درهم. 2400 درهم بيان 240 أورو. كاين هاد لاباغ فوالا كيبقى لكم 2100 درهم 42 ألف ريال 2100 درهم. كاينين سلمى انا ديجا حبيبه ديالي كنعرض لكم لي باك د مارياج خليكم معايا. كاين هاد الباك ديال 3900 درهم 78 الف ريال هي 3900 درهم بيان 390 يورو هي 390 اورو. 78 الف ريال الله يبارك فيك ميرسي. كاين هاد لاباك ديال 2500 درهم 50 الف ريال 2500 درهم بيان 250 اورو 250 اورو 50 الف ريال. كاين هذا ديال 4400 درهم 88 الف ريال 4400 درهم وبيان 440 اورو. 4400 درهم 88 ألف ريال هي 4400 درهم بيان 440 أورو. 88 ألف ريال 4400 درهم بيان 440 أورو. كاين هاد لاباغ كيبقى لكم 2700 درهم هي 2700 درهم بيان 260 يورو 270 اورو 54 الف ريال. عندنا اوسي هاد لاباغ 3200 درهم هي 64 الف ريال 3200 درهم بيان 320 اورو 320 اورو هي 64 الف ريال. كاين هاد لاباغ داير 2800 درهم هي 56 الف ريال 2800 درهم بيان 280 اورو 280 اورو 56 الف ريال كيجي رائع. كاينه هاد لاباغ بنانا كيبقى لكم 2900 درهم 58 الف ريال 2900 درهم بيان 280 يورو 290 اورو 58 الف ريال. عندنا اوسي هاد لاباغ اللي داير 3200 درهم بشرى النومي مرحبا بك حبيبه ديالي. دونك 64 الف ريال بالنسبه لهاد لاباغ المارياج. يا اوسي هاد لاباغ اللي داير غير 2300 درهم 46 الف ريال 2300 درهم بيان 230 اورو 230 اورو 46 الف ريال. كاين هاد لاباغ 3700 درهم هي 74 الف ريال 3700 درهم وبيان 360 يورو.
رشيدة بن صبيح، مرحبا بك حبيبة ديالي. دونك بالنسبة لهاد هانتوما لا باك ديال 3700 درهم، 74,000 ريال، 3700 درهم ou bien 360 يورو، 370 اورو. كاين هاد لا باك ديال 2500 درهم، 150,000 ريال، 2500 درهم bien 250 euros، 250 euros. Il y a aussi هاد لا باك. دونك النباله الكبيره اللي لابسه ليكم بشرى دايره 19000 درهم ديال غافينيتي، 19000 درهم، مخدومه بالحجر ديال الكابوشون زومورود و الروزاس اللي هما لي شوي دو ديامون، هما هادوك الحجيرات البويض. دونك هاد لا باك ديال 2500 درهم، 150,000 ريال، 2500 درهم bien 250 euros، 250 euros. كاين هاد لا باك 4000 درهم، 80,000 ريال. دونك 4000 درهم ou bien 400 euros، 80,000 ريال هي 4000 درهم. كاين هاد لا باك فيرزاتشي كيبقى لكم 3100 درهم، هي 3100 درهم ou bien 300 يورو اللي 310 اورو اللي 62,000 ريال ديال فيرزاتشي البنات. هانتوما دونك نتوما عارفين فيرزاتشي زعما شي حاجه اللي تري كونو. كاين هذا سي ديجا عرفت لكم، هذا ديال غافينيتي 70,000 ريال، 3500 درهم، 3500 درهم bien 350 اورو. البنات غير تنقول غافينيتي عارفين لا باك اللي غيبقى معاكم افي، دونك شي حاجه اللي صحيحه، شي حاجه اللي رائعه. نجيها بالباك. هاد لا باك ديال 3100 درهم، 3100 درهم، 62,000 ريال، 3100 درهم bien 300 يورو اللي 310 اورو اللي 62,000 ريال. كاين هاد لا باك ديال 3500 درهم، 70,000 ريال، 3500 درهم bien 350 اورو. فوالا ديال كلهم الذهب ديالهم فريمون غزال بزاف بزاف، الخدمه غزاله، شي حاجه اللي تري على مود. دونك كاين هاد لا باك تا هو غافينيتي داير 3700 درهم، 74,000 ريال. امين يا ربي اختي مالك اتمنى الله يكبر بك. بيان سور رشيده شي حاجه كنوريكم اي موديل بغيتيو غتلقاو عندنا في لي باك د مغياج، الكاري، المدور، العش، البنانه، الفيرزاتشي، الفين كليف، الفيز 3 دي، اي حاجه بغيتوها في لي باك غادي تلقاوها. دونك هذا ديال الغافينيتي داير 74,000 ريال، ميلونجي ما بين الذهب الصفر و بيان البرونز الاحمر مع الابيض، وكيجي رائع بزاف بزاف. كيبقى لكم 3700 درهم، 74,000 ريال. قالوا كاين هاد لا باك قالوا السلام عليكم خويا كي داير اخويا 3400 درهم، والله ليش اخويا 3400 درهم ou bien 340 euros، 340 اورو، 68,000 ريال. كاين هاد لا باك ديال 3300 درهم، 66,000 ريال، 3300 درهم ou bien 330 euros، مازال نهضر طبعات السماء، 66,000 ريال. لا دار. كاين هاد لا باك 4200 درهم، هاد السماء هذا طبعا وحده تقول لها السماء الجايه خويا. فوالا لو جايين فادير او كونترير كل نهار كندير لكم لي لايف انا بالعكس. 4200 درهم، 84,000 ريال، هي 4200 درهم، هي 420 اورو، 420 اورو. هذه دايره في الاول على بروميير، دايره في الاول 2100 درهم. لا يعني كاين هاد لا باك ديال 5800 درهم، قريب فوق 3800 درهم، هي 76,000 ريال، 3800 بلوتو 5800 درهم، 5800 درهم، هي 116,000 ريال. دايره شحال ريحه ديك الزاير شنو هي 3500
5800 درهم هي 116000 ريال 5800 درهم ديال 580 اورو بون باردون. شنو البغاصلي الثمن ديال الحبيبه 59 درهم. ولي اختي ما عرفتش علاش حبيبه ديالي ديري ديزاكتيفي لي نوتيفيكاسيون ولا رياكتيفيهم وغادي يبقى توصلك نوتيفيكاسيون هكذا كل ما ندير لكم لايف. لولو انا راه كندير بلوك صافي نيغليجي بلا ما تصدعي راسك مع اترويش. دونك هاد لاباك ديال 5800 درهم 116000 ريال 5800 درهم. كاين هاد لاباك ديال 4400 درهم 880000 ريال 4400 درهم بيان 440 اورو. حتى هذا ديال الغافينيتي البنات صحيح وثقيل دونك يغزال بزاف وديال 4400 درهم. مازالين كاين هاد لاباك ديال 3100 درهم 162000 ريال 3100 درهم بيان 300 يورو 310 اورو. كاين هذا ديال الصف كما كتشوفوا معايا ديال 4400 درهم 880000 ريال. كلشي كيحمق اختي حتى نتوما كتحمقوا اختي. دونك 4400 درهم بيان 440 اورو اللي 88000 ريال. 4400 درهم بيان 440 اورو ديال الصف. فريمون البنات هذا رائع بزاف تري على مود و تري شيك كيجي ايبر سامبا غزال. وكيبقى لكم 4400 درهم 88000 ريال 4400 درهم بيان 440 اورو 400 درهم لو غرام مي خاميني ما مخدوم ما والو. هذا اللي هنا كيبقى لكم البنات 3200 درهم اللي 64000 ريال 3200 درهم بيان 330 اورو. جاي سكريني ديال غافينيتي 4400. هذاك 4400 ماشي غافينيتي ديال الصف. الهام الوردي واش ديال الصف ولا ديال الغافينيتي اللي بغيتي نتيا؟ غير دوزو الواتساب غير دوزي الواتساب قولي لنا واش بغيت لاباك ديال ديال الصف ولا غافينيتي اللي فيه حجيرات هكا وحده بحال الصف ولا الاخر. صافي غير قولي لنا هكا غنصيفطو لك لا فوتو ديالو. دونك 3200 درهم 64000 ريال. كاين هذا ديال 2900 درهم 58000 ريال 2900 درهم ou bien 280 euros اللي 290 اورو 58000 ريال. وهذا سوليتير ديال 2400 درهم 48000 ريال. توب دي توب هذيك ليلى حبيبه ديالي ميرسي 1500 ملكه 80 حبيبه ديالي. كاين هاد لاباك سوليتير ديال 1400 درهم 1400 درهم بيان 140 اورو. هذا الذهب الابيض. كاين هاد لاباك داير 2400 درهم 48000 ريال 2400 درهم بيان 240 اورو 48000 ريال. كاين هذا كيبقى لكم ب 1500 درهم 130000 ريال 1500 درهم بيان 150 اورو 150 اورو اللي هي 30000 ريال. كاين هاد لاباك ديال 2600 درهم هي 52000 ريال 2600 درهم بيان 260 اورو. كاين هذا سوليتير ديال 1800 درهم 36000 ريال. لينا حبيبه ديالي كتعرفيني بيرسونيلمون نو دونك سي با لا بين باش تكتبي هاد الكومونتير. الوغ عافيني حجرات في لبسي في الكارتي شكرا. الهام الوردي دوزي الواتساب غنصيفطو ليك لا فوتو ديالها دابا حيت راه رجعاتو البنيته. دوزي غير الواتساب قولي لنا بغيت لا باك ديال الصف ونوريوه ليك حبيبه ديالي افيك ان غون بليزير. دونك هذا داير 1800 درهم 36000 ريال 1800 درهم. كاين هذا كيبقى لكم ها نتوما 2400 درهم 48000 ريال. اي كاين هذا تا هو ديال الصف الذهب الابيض داير 2400 درهم هي 2400 درهم بيان 240 اورو
40 ألف ريال. وكاين هاد السوليتير اللي داير تا هو 1800 درهم 39 ألف ريال 1800 درهم بيان 180 اورو. بالنسبه للونسومبل اللي لابسه ليكم هنا هانتوما البنات عندنا فيه لي بوكل لا شين بوندونتيف لا باك، فالونسومبل كامل داير 11000 درهم هي 11000 درهم و بيان 100 اورو 1,090 ألف ريال. عندنا سنيسلا ديال شانيل اللي دايره 8500 درهم. لا ميم شوز بالنسبه للسنيسلا ديال لويزا كومبيان غافين تيغرام والحجوجي. سعاد الكركجي حبيباتي كيمشي للموديل بيان سور ماشي للغرام، حيت ديجا لي بري فيه مختلفين يعني ماشي فيكس. لي براسلي شكل لي غورميت شكل، دونك حنا براسنا كندخلوهم للموديل اوتوماتيكمون كنخرجوهم الموديل بيان سور. دونك فوالا بالنسبه لهاد البراسلي فيس اللي لابسه ليكم هنا 5700 درهم هي 5700 درهم بيان 560 يورو 570 اورو بالنسبه للبراسلي فيس. عندنا الكلو ديال 3500 درهم 70 ألف ريال. سريتلا ديال 3 ديال 3 دي دايره 11000 درهم هي 1,020,000 ريال. هذا ديال الغافينيتي هاد النباله الكبيره 19000 درهم هي 1,180,000 ريال. وهاد البراسلي كيبقى لكم 5000 درهم هي 100,000 ريال. كاين هاد لاباك ديال 3 دي اللي داير 1500 درهم مع لا غورميت ديالو دايره 2100 درهم. هاد لاباك تا هو ديال الصف داير 3100 درهم 62000 ريال. هادي ديال لي بول غافينيتي دايره 44000 ريال. هادي 2700 درهم. خريجات 5400 درهم. وهادي ديال ميسيكا حتى هي 5800 درهم. شحال الثمن غرام جميله الغرام ديال 400 درهم لي غرام مي خام يعني ما مخدوم ما والو. بون بالنسبه للناس اللي دائما متبعينا كنبغي نشكركم بزاف على التتبع ديالكم على الحب ديالكم على الوفاء ديالكم على لي كومونتير الزوينه ديالكم. كانوا هادو هما لي زارتيكل ديال هاد النهار على امل اللقاء بكم غدا ان شاء الله في لايف جديد مع دي زارتيكل تكونوا في الموعد. السلام عليكم.